السلام عليكم يا احلى متابعين، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير. العزاز وعواشركم مبروكه بالصحيحه والهنا. خوتي خواتاتي وميماتي وكلكم العزاز الغاليين داخل المغرب وخارج المغرب، نحبكم داخل الوطن وخارج الوطن العزاز الغاليين، والله يحفظكم ليا يا احلى متابعين. وشكرا على الكومنتات الزوينين وشكرا على الدعوات ديالكم، وكنشكركم على كل شيء وكنعطيكم التحية كاملين يا احلى couple، وكنبغيكم وكنحبكم. وشكرا على التفاعل مع الفيديوهات، وزيدوا تفاعلوا مع اختكم الفيديوهات، زيدوا تفاعلوا مع اختكم في الفيديوهات غلط، وزيدوا تفاعلوا مع اختكم الفيديوهات وتعاونوا مع اختكم، والله يسهل عليكم والله يحفظكم ليا ويا احلى متابعين. وكنبغيكم وكنحبكم. خاصكم دارها واحد الدرسه دعيو معاها، راني قلعتها البارح اخوتي، واخا ولدي صغير بحر زايد مشيت قلعتها اخوتي، ما قديتش نصبر عليها، عرفتي الحريق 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 الحريق. شنو هي مشيت قلعتها اخوتي. ديال ديك الدرسه؟ ديال العقل. خوتي دابا هي حيدت درسه العقل، واش مازال عندها العقل؟ ولا حيدتو تاعو. جات تضحك عليا في الليل قالت لي يا ماما حيدتي درسة العقل، واش تي باقي عندك العقل ولا ما باقيش؟ قلت لها ما عرفت بنتي واش باقي عندي ولا ما باقاش. قالت لي ماما قالت لي غنجربك عا في الكوزينة، الا كنتي باقا تعرفي طيبي راه باقي عندك العقل. هي عندها مع الطياب. راه مازال كتعرف طيب، اذا مازال عقلها. خاصني نطيب العاد تاكل صافي، هي باغا عاد تاكل اخوتي. بغيتينا نموتو. شنو كي دايرين العزاز؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومدوزين رمضان بالصحيحه والهنا. وغنشارك معاكم الكادوات اللي جابوا ليا احلى زوينات واحلى خواتات اللي جابوا ليا الكادوات، وكنشكرهم، كنشكرهم من هذا المنبر بزاف، كنشكرهم من هذا الفيديو غيشوفوه عيالات خوتي وبنت اختي، وتحية لكم كاملين العزازين الغالين. وغنشارك معكم الكادوات اللي جابوا ليا الولدي وفرحوني، والله يفرحهم والله يعطيهم من اش يعطيو، والله يشافيهم، والله يعطيهم صحيحه جديدة، والله يعطيهم باش يكونوا مع وليداتهم، والله يفرحهم حتى هما، والله يسعدهم في الدنيا ان شاء الله يا رب. جابوا لي الكادوات، انا غنشارك مع خواتاتي، انا كنخبي عليكم حتى حاجة. ها الكادو الاول هذا ديال مرت خويا، ها هو العزاز. عجبتني هاد المنطقة زوينة. هذا ديال مرت خويا، سيره مرت خويا الله يحفظك، وكما كتغطي وليداتي الله يغطيك من البرد ان شاء الله يا ربي. ديما كتشري ليا خوتي لوليداتي وفرحتني وجابت لي المنطقة زوينة. شكرا لك مرت خالي. ها هي. كنشكرك، بغيت نقول سميتك. ها هي. بدون ذكر الاسماء. تتفرجي في الفيديو. واو، كنشكرك cute. والله يحفظك والله يخلي لك وليداتك، وان شاء الله نرد لك ساعة الخير في وليداتك ان شاء الله، ملي تجوجيهم كاملين، ملي تجوجي الكبيده ديالك ان شاء الله نجيب لها الكادو. ياه، شوفي كتبان ناضيه. ايا معيزه. هذه مانطا خوتي تبارك الله صافي. زوينة، عطاها عرفتي فنه. 10 على 10 زوينة. فنه مانطا غزاله، جابتها لوليدي وغطاتو، الله يغطيها من البرد والله يعطيها منها اش تعطي، واللي عنده الله يعطيه منها اش يعطي، واللي ما عندوش اخوتي يقول عاكلي ما زينة، ديروا والله لايكات. يعطيه حتى هو منها اش يعطي، اللي ما عندوش الله يعطيه حتى هو منها اش يعطي اخوتي. وانا كاين اللي فرحني غير بالحاجة بسيطة كنفرح اخوتي، حيت الدرويش لا فرحتي غير بحاجة بسيطة كيفرح اخوتي، راه ماشي زعما الكادو يكون غالي. والله يجيها الخير والله يسعدها في حياتها يا ربي. كنتمنى لها غير السعادة، أي كارطون. كنتمنى لك غير السعادة مرت خويا، الله يحفظك ليا العزيزة الغالية. وهذه جابت ليا مرت خويا الاخرى حتى هي، حتى هي كساتني انا، راه جابتها لي هذه على واعرة، عجبتني انا جابتها لي صراحة. على غفلة حتى هي، انا بغيت لها غير الشيفه. هذه جابتها لي مرت خويا الاخرى، انا بغيت لها غير الشيفه. الله يشافيك العزيزة ديروا الغالية، هذه. والله يحفظك ليا والله يخليك والله يجعل ربي يسعدك مع وليداتك يا ربي. شكرا لك خالتي، ما امرت خالي. جابتها لي تي البيجامه، ها هي قربها لك مع الكاميرا. ها زوين، فنه غزاله مسكينه والله لا غتكون غالية الصراحة. حاجة تشوك تكون غالية، تكون غالية فوق 2000 مسكينه، عذبت راسها والله. عندها لاستيك من هنايا، انا كيعجبوني بالعكس هاد المقجوجين من هنايا، مساكن ديما جابتك كيجيبوا لي بنت الكادو. الشكل اللي كيعجبك. ديما مساكنات تيجيبوا لي الكادو عيال خوتي، بغيت ربي يفرحهم، بغيت ربي يفرحهم، راه ساكنين عا حدايا حدا السوق، بغيت ربي يفرحهم ويسعدهم يا ربي. ديما لفوا عبد النور تاني جابوا لي الكادوات. أنا؟ ها انتم بيجامه غزاله تبارك الله. واعرة. لبسها بالصحيحه والهنا ويعطيكم حتى نتوما الصحيحة والهنا يا ربي. ها انتم خوتي. واو، شوف شنو هنا. نيونه. ناضيه. نيونه بلا ما نحاول نشكرها عليكم. ها انتم شوف، فنه فنه فنه. الله يعطيها الخير، الله يعطيك الخير. شكرا. الله يعطيك الخير والله يعطيك مناش تعطيها العزيزة الغاليه، ويعطيك ربي غير الصحيحة ديالك. انا بغيت ربي يعطيك غير صحيحتك العزيزه، شي اللي عطاك ربي على صحيحتك عطاك كل خير. انا باقا ميكس اخوتي، انا باقا ما لبست حتى حاجه، باقي ميكات. ها هي ديال مرت خويا اخرى، هادي جاتني من واتزم اخوتي، هادي صيفطتها لي ديال الكبيده العزيزة الغالية من واتزم. هادو غير كادوات العائله. شكرا لك بنت خالتي. جابت لي شي واحد ال cadeau من زعما من بعيد غير العائله. هادي تاني صيفطتها ليا بنت اختي تا هي، الله يحفظها تا هي ويعطيها الصحيحة يا ربي، راه ديما مسكينه مريضه والله يحفظها ليا. ها هي شاريه هي مسكينه بلاكتها، ها هي شوف تبارك الله كي دايرة. ها انت زوينه. ها انت الله يعطيك مناش تعطيها العزيزة الغالية، جاتني من واتزم. ها انت جابتها اختي مسكينه شراتها وعطاتها لاختي جابتها. الله يعطيك مناش تعطي الكبيده الغالية، والله يشافيك والله ينورك والله يحفظك والله يحفظ لك وليداتك كاملين. ها انت شراتها مسكينه عطاتها اختي جابتها ليا. ها الصدير ديالها، الصدير ديالها بالعقيق. ها هي. ها فين هو الاخر؟ جيب كادر اخر راه معلق لهيه. شنو هو؟ مازال شرات الغالي تا هو راه معلق لهيه في الحيط. جبت واحد الحاجة بلاتي. جابت cadeau ثاني للصغيور ثاني زوين فنن، شرات لي انا وشرات للصغيور مسكينه عذبت راسها. انا ما كنبغيش الواحد يتعذب اخوتي اللي فقير فقير باين، كنبغيش الواحد يتعذب اخوتي. ونرد لك ساعة الخير الكبيده. ها انت من هنا حتى الواتزاب. تحية ليك. شوفوا شوفوا شوفوا. جابت هذا، هذه اللي جابت هذا بنت اختي مسكينه جابت لي هذا. انا نوريهم، انا عارفه. يلا سربي خلاص ما بغيتش نطول الفيديو. شوفوا جابت هذا اخوتي. ها انتوما قرب التليفون شوية عندي. ها انتوما. جابت هذا بالسريوي ديال اخوتي، باقا ما لبستوش كاع لولدي. ها انت التيشيرت غير فيه صغار خاصني نلبسو ليه، حيت لما لبستوش ليه دابا ما غيلبسو والو. راه صغار دغيا صغار خوتي. طريبيش. ها انتوما الطريبيشه ديالو. والله يعطيك مناش تعطيه بنت اختي. حتى حنا شرينا ليه وحده في الشيب. والله يعطيك النور. ها انت والله يسعدك في حياتك. ها زويون انت هو. رجعتني. ها هما هادو ديال بنت اختي جاو من واتساب مسكينه جابتهم اختي. شو دابا هذا راجل ونص، شوف ما تحكروش. وهادي يا خوتي هادي ديال ولد عم راجلي، جات هو مسكين معذب وجا عندي. ها انتم جاب لي ميطه ديال وليدات الصغار. ها انتم هذيك راه الميكا ما شاء الله. جا من البلاد. oui وريت الميكا عاد غنوري الميطه. ها انتم جا مسكين من البلاد وجا عندي. ها انتم شرا لي هادي راه راجل مسكين وهكاك مسكين مشى شرا، عيط لي قال لي شنو نشري لك، قلت له ما شري لي حتى حاجة، ومسكين هكاك مشى شرا والله الا. ها شرا لي هادي اخوتي. ها انتم ها انتم ميطه راه عندي بحالها انا شريتها. نشوف نشوف. بلاش نوريهم بعدا. ها ها انت زوينة يا خوتي، الله يعطيه منا شي يعطيه حتى هو. فيها جوج عصفورات. والله يخلي ليه وليداتو، والله يخلي ليه معز عليه، والله يخلي ليه مراته ان شاء الله يا ربي، والله يوفقه في حاجة حط فيها ايده، الله يسهل عليه والله يعطيه منا شي يعطيه، والله ينوره. ها انت جاب لي تا هو ماينطه، هذا ولد عم راجلي تا هو جا مسكين من البلاد جاب لي هاد الماينطه، الله يعطيه الخير والله يخلف عليه والله يعطيه منا شي يعطيه. ها هو الغالي. ها انتم تا هو مسكين معذب راسو واخا راجل تا هو جاب ال cadeau لولدي، الله يعطيه منها شي يعطيه يا ربي. ها انتم جاب لي ال cadeau على قد الغالي. ها انتم ما يعطي على قد الغالي. دابا الغالي ديريه هنا غيتسد عليه. وهذا جابتو ليا واحد المتابعة ديالي، الله يعطيها مناش تعطي، والله يعطيها حتى هي يا صحيحه جديدة، والله يشافي لها حتى هي وليدها مريض، بغات لها الشفاء لوليدها وليها وصحيحه جديدة، بغيت ربي ينورها. جابتو ليا متابعه ديالي قالت لي لبسيه مسكينه في النفاس، ولكن اخوتي والله ما لبستو. علاش ما لبستش؟ كيسولوني الناس على واحد الحاجة ما لبستش، وما شحال من حاجة كيسولوني عليها الناس. خوتي راه اش غنقول لكم، ملي ما كيكونوش الوالدين كاينه حتى حاجة. داري كنجي وكنلقى الوالدة قدامي، وفي عبد النور لقيت الوالدة قدامي، وهاد النفاس ما لقيتهاش، وشوية تحكيت ما نكذبش عليكم، وما عندي لا خاطر لا حتى حاجة. وخويا بحرا ميت، والله يوالي برحمة الله يا ربي، والله يغفر للجميع، والله يسمح للجميع يا ربي. وما عندي الخاطر حتى حاجة خوتي، ما حنيت، ما حطيتش يد الحنة كاع في يدي، ما عندي الخاطر حتى حاجة. هادشي اللي كاين خوتي. ها انت هذا ال peignoir ديالو السروال، ها انت حيت التليفون عندي ما تيعطيش حق التصوير خوتي حيت عيان. ان شاء الله شي تليفون جديد. هذا peignoir خوتي السروال ديالو. ها انتم باقي بلاكتو، باقي ما لبستوش. قالت لي مسكينه لبسيه في النفاس، ولات سولاتني قالت لي علاش ما لبستيش، واش ما جاش قدك؟ قلت لها والله الحبيبة ديالي غير ما لبستوش صافي، رانا عام مريضه وخسره. وها انت في ديك الطريزه هنايا، في ديك سير زخويك، في ديك الطريزه هنايا. انتم اخوتي زوين فنان تا هو بالكميمات، تا هو غزال، جابتو لي المتابعة ديالي. والله احبابي ما لبست حتى حاجة، ما درت حنة، ما نكذب عليكم، خسر لي الخاطر بزاف خوتي بزاف. وهاد مسكينه الشال ديالو، ها انتم بالشال ديالو، داك الشال اللي فيه العقيق، ها انتم قارنت مع مسكينه الشال وشراتو ليا. عا متابعه ديالي كتدخل عندي متبعاني في القناة، ومسكينه صيفطاتو ليا، ها صيفطاتو ليا هو حويجات اخرين، حويجات اخرين ديال الدراري وداك الشيء. ها زوين الشال ديالو غزال، والله يعطيك مناش تعطيه، واللي عنده الله يعطيه مناش يعطيه، واللي ما عندوش الله يعطيه اخوتي. ها انتم قارنت الشال مع خوتي، ولكن راه ما لبست حتى حاجة، والله ما لبست والو العزاز. ها والله يعطيكم مناش تعطيو كلكم اخوتي، وتفاعلوا اخوتي مع الفيديوهات، تعاونوا مع اختكم، الله يسهل عليكم العزاز، الله يحفظكم ليا. ال partage اخوتي واللايكات الله يعطيكم مناش تعطيو. ها هو باقي ما لبستوش اخوتي، شي نهار رانا نلبسوه ونفرح بيه كاملين. هاد الحويجات غنلبسهم ان شاء الله ونصور بهم معاكم ان شاء الله يا ربي. ها هما الله ينوركم، ها هما كاملين. ايوا هادو هما الكادوات اللي جاوني في ولدي، رانا متنخزن عليكم حتى حاجة اخوتي. ها هادو هما الكادوات اللي جاوني في ولدي، ها ولا مساكن اللي زروني الله يعطيهم الخير، اللي عطاوني لا هذا خوتي اللي عطاوني الله يعطيهم الخير. ها انتم العزاز، ها تبارك الله اللهم بارك. جاو الكادوات لوليدي الله يحفظو، ها هو جاو لي الكادوات والله يحفظكم ليا. يلا تهلاو العزاز وما نطولش عليكم الفيديو، والله يحفظكم ليا احلى متابعين، وكنبغيكم وكنحبكم داخل المغرب وخارج المغرب العزاز. راه كنحط على التليفون قبالتي، ولدي كينوض كيبكي، ديريه ما تجيبيش على الكاميرا، كينوض كيبكي ما كيخلينيش خوتي نصور، ومع الدرسه ومع هذا داكشي علاش راني ما تنساوش ديروا like، ديروا لايكات خوتي والله ينوركم. باش ما يقاسلكم ان شاء الله غنبقى نصور معكم الجديد ان شاء الله، غنبقى نصور معكم الجديد ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي غنبقى نصور معكم بلوكات زوينين، نصور معكم فيديوهات زوينين ان شاء الله. في المخرج نصور ليكم، والله يحفظكم ليا احلى متابعين. وكان هذا هو نهاري، وريتكم كادوات ولدي، وريتكم كادواتي انا، وكنتمنى تقبلوا على الفيديو، تقبلوا عليا، والله يسهل عليكم والله يحفظكم ليا. يلا تهلاو يا احلى متابعين حتى الفيديو اخر ان شاء الله، ونتشوفوا العزاز.